بلا تاع شهداء قالوا. marché هذا اختي ما شاء الله، يجيو له من كل بلاص يجوا لهنايا، يجيو من الشامالوف، يجيو من البيار، من الحيضره، من كل بلاص يجوا لهنايا. ونخدموا حاجة قليله، نخدموا بحاجة قليله بصح ندوروا، نخدموا la quantité ونروح بحاجة قليله وندوروا. ما الدجاج ما يبيعوا فيه 95000، حنا الدجاج نبيعوا فيه 70000. سكالوب تاع الدجاج 70000، كيما سكالوب على برا راه يدير 120000، حنا راه نبيعوا فيه 75000. نخدموا بحاجة قليله وندوروا. marché هذا ما شاء الله. هذا ال marché هذا اختي معروف international، هذا فيه الاسعار رخيصة. هذا هنا كاع يبيعوا فيه الرخص. كل حاجه، في الدجاج، في اللحم، في الخضره، في كل حاجه. ال marché هذا معقول. علاش يجوا لي الغاشي من كل بلاص، من الجزائر، من بليده، من كل بلاصة يجوا ال marché هذا، parce que كلش رخيص. وكان تروحي دوك تجي courgette هنا ب 10000، كون تخرج على برا ما تلقى 15000، 18000 partout. ال chou-fleur هنا 8000، كون تروحي منه من تلقى 14، هذه 8000، منه ومن تلقى 15000، 15000، 18000 partout. هنا كل حاجة تلقى رخيصه. هنا طوماطيس 6000، تروحي منه تلقى 15000 اختي. بطاطا 6 ونص، تروحي حوانت منه من 9000. كاين وما كاينش. تروحي الجزائر هنايا، تروحي n'importe بلاصة تلقى 9000، 10000. هنا بيعوا رخيص، هنا يخدموا les quantités، هنا بالفرق يخدم normal عاديه، المهم يخدم، فهمتي اختي؟ هنا ما يحوش كيما زعما شري بالفرق يحوس يبيع ب 15000. هنا normal يحوس liquider، المهم شيء يسلك. كنت تشوفوا لهنا، كنت تشوفوا الغاشي كامل هنا متقدم، ولا هنا بالنسبة للجهات واحدة اخرى الاسعار منخفضه، وانتم لاحظتوا هذا الشيء هذا، لاحظتوا درتوا وشفتوا هذا. Non، par rapport اسواق واحد اخرين هنا شوية شغل شوية ارخص par rapport كيما نقولوا الحراش ولا اسواق واحد اخرين، هنا ارخص. ما كاينش كما في السوق، كلش كاين غالي كاين رخيص. ام بكري، لا لا، من بكري بنتي نشري غير منا ولا بعد جراح. كاين اقبال كبير لهذا السوق 8 ماي 45 سوريكا، لانه جاي في حي شعبي اولا، وما كاش اسواق جواريه هنا في العاصمة à part هذا ال marché. فيه اسعار جد مناسبه، يعني هنا في ال marché هنا ندوروا السومه، ما كاش اسعار خيالية ولا marché تاع الزوالي هذايا. اسعار مليحة من 600 دينار حتى ل 800 دينار، حتى كاين حتى 500 دينار للطابليه، ولا même les sacs à dos ثاني من 2500 حتى ل 3000 دينار، والنوعيه جيده. فيه كلش متناول كاع الجميع، فيه مواعن، فيه الخضره، فيه كي يجي المشتري يشري كلش، اللوازم كاع ديالو. و deuxième chose حاله رخيصه، كي تعرفي ال marché حاله رخيصة وتساعد المشتري وتساعدنا حنا باش نخدمو. رخيص parce que راكي في سوق شعبي اختي، السوق الشعبي ماشي كما تكوني في un bazar ولا تكوني في زعما نخدمو اكثرتها مع انسان بساطه، فئة متوسطه. c'est pour ça اللي الحالة رخيصة والاقبال ديالو يكون بزاف. يجون من كل ولايات، من تيزي وزو، من الشلف، من الوهران، surtout في يامات الصيف يقبلوا كاع الولايات، كاع la plupart كاع جازوا علينا لهنا. يجوا لهنايا من كل بلاصه، من كل الولايات المجاورة يجيو. même السومه عندنا كامل مليحه، اي حاجة هكذايا، les prix ملاح، ماشي هذا زعما لي زايدين ولا كاين les marchés منا ومنا يفيتيوهم كامل. يجيو خضره، اللحم، الذهب، même ذهب. وكاين لهنايا كاين سجادة تاع الصلاة 110000، كاين هذوما كامل 65، كاين 50، كاين 25، 35، اسعار في متناول الجميع. الاسعار هنايا منخفضه، هنايا الارض هنايا ب 5000 يخدم لك، ب 1000 راك يخدم لك هنايا. انا عندي des clients يجوني من les Issers لهنا. خاطش كاين فيه كلش واش يحبوا يجوا يقضوا منه، اسعار مليحه، صافي يجوا لهنا يقضوا كلش ويروحوا. و même عندنا اسعار شابين، هاي بيجاما ب50000، جبه ب50000، جبه تلقاها ب50000، à part هذا ال marché اللي فيه جبه ب50000. وفيه وكاين les clients يجونا من كل جهات، ماشي زعما غير تاع سوريكا، تيزي وزو يجوا يقضوا عندي لهنايا. نبيعوا رخيص parce que لاخاطش حنا ندوروا هنايا، هنا ب5000 نبيع، بدراهمات تبيعيها، لاخاطش ال marché هذا معروف وكاين فيه les agents الله يبارك كدا منا قايمين بالحاله. ايه، عندي 40 سنة درك وانا هنا. هذا marché ولا نتاعنا، نشري غير منا، ما نروحوا حتى بلاص. هذا هو ال marché تاعنا، رخيص، فيه كلش، يساعدوك.